اجعل نفسك فاجعل. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. هذه طبيعة النفس، وهذا تكوين الله جل وعلا لهذه النفس. إذا أرخيت لها العنان تمادت، وكلما أرخيت تمادت، وكلما أرخيت تمادت، ولا تقف عند حد. وكلما شددت هذا الحبل رجعت إليك، وكلما شددته زيادة رجعت إليك، وكلما شددته رجعت إليك، وهكذا. وكل بعد توفيق الله سبحانه وتعالى كل أعرف بنفسه. هذا التقعيد الأول، هذا المفهوم الأول الذي نريد أن نوصله إليكم، وأنتم تعلمونه قبلنا، أن النفس يا إخواني على ما عودت عليه. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني، هناك عبادات عظيمة جليلة جدا لكنها منسية. منسية. لماذا منسية؟ لأمرين: إما أن بعضنا يجهلها فلا يعلم، ما يدري أن هناك عبادة اسمها كذا وكذا فتفعل في زمن كذا وكذا، يجهل، أو أنه نساها. والشيء الذي لا تفعله يوميا ستنساه. بعض الناس يعرف أن مثلا صلاة الضحى فيها أجر عظيم وتعدل 360 صدقة وأجرها عظيم، يعرف هذا لكنه ما فعلها من سنين طويلة ونساها. فهذه العبادات التي أريد أن أتكلم عنها هي منسية لهذين الأمرين: إما جهلا من الناس فلا يعرفونها، وإما يعرفونها ونسوها. ما هي هذه العبادات؟ عبادات عظيمة كلها في 20 دقيقة، وهي العبادات التي بين الأذان والإقامة. هناك عبادات عظيمة والله يا إخواني تشترى بماء العين وتبذل لها الأنفس والنهج. عبادات عظيمة لو حرص عليها الإنسان أدرك بها بعد توفيق الله سبحانه وتعالى جنات النعيم. عبادات، ما هي هذه العبادات التي بين الأذان والإقامة العظيمة التي هي منسية؟ لماذا قلت أنا منسية؟ منسية من واقع تجربة. حينما أقول استووا واعتدلوا، أن هذا العدد معي في تكبيرة الإحرام أقل بكثير كثير جدا من العدد الذي إذا سلمت من الصلاة أراه في المسجد. ولا لا؟ تتفقون معي على الشيء هذا ولا لا؟ هذا صحيح، هذا من واقع تجربة، أن الذين يحضرون تكبيرة الإحرام أو يحضرون قبل الإقامة أقل بكثير جدا من العدد الذين إذا انتهينا من الصلاة وجدناهم في المسجد. هذا يدل يا أخواني على أننا كلنا حريصون على أن نصلي في المسجد، لكن لسنا حريصين جميعا على هذه العبادات التي سأذكرها الآن. العبادة الأولى قال صلى الله عليه وسلم: ولا يزال الرجل في صلاة ما انتظر الصلاة، وتدعو له الملائكة تقول: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. تكرر هذا الدعاء ما دام في مصلاه حتى تقام الصلاة. هذا دعاء من الملائكة. اليوم لو يدعو لنا رجل من الصالحين فرحنا بها، ودعوة الملائكة مستجابة. أنت ليش جاي إلى المسجد؟ السؤال البديهي تقول: أبغي ربي وبخفف ذنوبي وعلينا ذنوبك تدعو لك الملائكة ليغفرها الله جل وعلا لك، بس تقدم 5 دقائق 10 دقائق. أنا قلت النفس على ما عودت عليه. لماذا؟ لأنه يا إخواني 90% من الذين يأتون بعد الإقامة لا شغل لهم ولا عذر لهم. جالسين، هذا يقول والله باقي ربع بالكاسة بكمله، وهذا ماسك الجوال يقول والله باقي المقطع باقي دقيقة ونص خليه ما يكمل، وهذا يقرأ رسائل، وهذا يستمع لخويه ويسولف، وهذا يعني يجهز الأمور شوي، وبعدين توها مأذنوا وإذا قاموا جينا. هو تعود على كذا ففاته هذا الخير العظيم. هذه العبادة الأولى، أنك إذا دخلت إلى الصلاة وتسننت وجلست، لو لم تفعل ولا عبادة، لا تقرأ قرآن ولا تسبح ولا تذكر الله، اصمت في المسجد. لو أنك ساكت في المسجد الملائكة موكلة بك تدعو لك: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه.
ما دام في مصلاه حتى تقام الصلاة. ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة. في هذه الكلمة ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة فيها دليل على أن الذي يحضر قبل الصلاة أكثر أجر من الذي يحضر مع الإقامة، لأنه في صلاة. عداد الحسنات شغال، هو في صلاة الآن، باقي 7 دقائق عن الإقامة، باقي 5 دقائق، هو الآن في صلاة، هو الآن أجره ماشي وأنت تشرب شاي برك. ولا يزال الرجل في صلاة من انتظر الصلاة. الأمر الثاني، العبادة الثانية العظيمة، أن الذي يحضر قبل الإقامة سيصلي ركعتي تحية المسجد، ولا لا؟ هذه ركعتي تحية المسجد الذي يتأخر الإقامة لا يستطيع أن يصلي أبدا، لأنه سيدخل الناس يصلون ولا يجوز له أن يصلي وحده، بل يدخل مع الناس. طيب وش فرق أنه صلى ركعتين وبعدين صلى ركعتين؟ يعني باليوم كم فاتك في ركعة؟ في 5 صلوات، في 10 ركعات، ركعتي الفجر وركعتي الظهر وركعتي العصر وركعتي المغرب وركعتي العشاء. هو كل ما دخل المسجد صلى هاتين الركعتين تحية المسجد. يعني في اليوم فلان أكثر منك في 10 ركعات عند الله، وأكثر منك في 20 سجدة. 20 سجدة. في الأسبوع فلان أكثر منك في 70 ركعة. شوفوا يا أخوان، كلما طال الزمن كلما تفارق الناس في العبادات. فلان أكثر منك في 70 ركعة. أنت صليت وهو صلى صحيح، لكن هو عنده إضافي بسيط إضافي. أكثر منك في 70 ركعة، وأكثر منك في 140 سجدة. في الشهر هو أكثر منك في 300 ركعة. يا أخواني بس شهر واحد، ما حسبنا حقة السنة اللي طافت واللي طافت وجيبان اللي من سنين يحضرون قبل الإقامة من سنين. هذا كله ما حسبنا شهر واحد. هو أكثر منك في 300 ركعة، وأكثر منك في 600 سجدة. السجدة هذه ايش ميزتها يوم القيامة؟ قال صلى الله عليه وسلم لثوبان، قال: وعليك بكثرة السجود فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك بها درجة وحط عنك بها خطيئة. كل سجدة. في الشهر واحد هو عنده 600 سجدة، الشهر الثاني 1200 سجدة. أنت ما عندك شيء، أنت محروم من هذا الشيء. ليه؟ لأنك مشغول الآن، الشاهي ما خلص، ومشغول المقطع ما انتهى الآن، ومشغول وفلان ابن فلان يسولف سالفته يوم يروحون للفقع ويوم يتابعون المباراة وعلى كأس العالم. أنت مشغول الآن، وهو فاقك في هذه العبادة العظيمة ركعات وسجدات بينك وبينه. هذا في شهر، كيف في شهرين، كيف في 3، كيف لو حسبنا السنة اللي طافت، كيف لو حسبنا السنتين، كيف لو حسبنا 5 سنوات. يا إخواني انتبهوا لهذه العبادة الجليلة، وهي ركعتي تحية المسجد قبل الصلاة. الفضل الثالث والعبادة الثالثة، بيت بالجنة يبنيه الله سبحانه وتعالى للذي يحافظ على السنن الرواتب. السنن الرواتب بعضها قبلية تكون قبل الصلاة، وبعضها بعدية تكون بعد الصلاة. أنت إذا عودت نفسك على أنك ما تأتي إلا مع الإقامة حرمت من هذا البيت. بيت يبنيه الله سبحانه وتعالى. كيف مميزات هذا البيت؟ وكيف مساحته؟ كيف مساحته؟ يعني إذا كان ملك أقل رجل في الجنة كملك من يملك الدنيا منذ أن خلقها الله إلى أن أفناها و14 مرة زيادة، هذا ملك أقل واحد. كيف يكون البيت مساحته 800 متر مثل بيوتنا في الدنيا هذه الضيقة؟ لبنة من ذهب ولبنة من فضة، فيه ما لا عين رأت من النعيم ولا خطر على قلب بشر. بيت عظيم لله سبحانه وتعالى، فيه من النعيم ما لا يخطر على بال. أنت محروم من هذا البيت. لماذا؟ لأنك مشغول برضه، مشغول عن السنن القبلية. 12 ركعة هذه سنن، بعضها قبلية وبعضها بعدية، فأنت إذا حرصت على أنك ستتقدم ستحصل على هذا البيت. هذه العبادة الثالثة يا إخواني. العبادة الرابعة، إدراك تكبيرة الإحرام. قال صلى الله عليه وسلم: من أدرك تكبيرة الإحرام 40 يوما
يصلي لله في جماعة 40 يوما أدركها مع الإمام كتب الله له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. تعرفون ايش معنى براءة من النفاق؟ أنت ممكن بكرة تبتلى بالنفاق، ما في ضمان، في ضمان عند أحد؟ ما في ضمان. في ضمان الواحد مات، هذا اللي مات الآن عرفوا من أهل الجنة ولا من أهل النار، لكن نحن الآن ما في ضمان. حتى لو حنا الآن في المسجد ونقرأ القرآن ونسبح ونذكر الله ما في ضمان لأحد، لكن فيه ضمان للي يدرك تكبيرة الإحرام 40 يوم فقط تكتب له براءة، صك براءة من النفاق فلا يقع في النفاق أبدا حتى يموت، وبراءة من النار هذه بعد الموت لا يمكن أبدا أن يدخل النار. براءة من الله سبحانه وتعالى له. ما عمله هذا الرجل؟ ما عمله؟ ما الشيء الذي قدمه؟ ما هي هذه العبادة الجليلة التي قدمها؟ هو تقدم 5 دقائق بس، تقدم 5 دقائق ويوم قال الإمام الله أكبر هو قال ورا الإمام الله أكبر موجود. والواقع يا إخواني أننا الآن نتساهل في هذه العبادات على شيء يسير جدا. العبادة الرابعة إدراك الصف الأول. هذا الصف الأول له ميزة عن الصف الثاني. قال صلى الله عليه وسلم لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. إيش معنى يستهموا؟ يعني يجعلوا قرعة بينهم. يقول له هذا الصف محجوز 50 رجال ودخلوا 52 رجال، دخلوا المسجد 52 رجال، يقول ما يمكن أحد يسمح للثاني يصير مكانه بالصف إلا أن يجعل بينهم قرعة. فلان تسمح لفلان يحط مكانك، يقول والله ما أسمح له لو على بس صندوقتي. طيب تسمح لفلان؟ قال مستحيل أسمح له. طيب تسمح لفلان؟ قال ما أسمح أبدا. وش الحل معكم؟ قال سووا لنا قرعة ما نسمح، ما أسمح أبدا. هذا الفضل كله في هذا الصف الأول ما أسمح له أبدا، اجعلوا بيننا قرعة. قال فيجعلوا القرعة، تطلع القرعة على محمد وزيد وعمر وفلان وفلان. لو يعلمون ما فيه ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا مما في الصف الأول من الفضل. وقال صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته ليصلون على الصف الأول. صلاة الله على عبده يعني ثناؤه ومدحه له في الملأ الأعلى. يمدحك الله ملك الملوك، ليس ملك من ملوك الأرض، يمدحك الله في الملأ الأعلى. ومدحه لك هذا يستلزم أنه قد رحمك ورضي عنك وغفر لك وأدخلك الجنة، وإلا لم يمدحك أصلا. إن الله وملائكته لا يصلون على الصف الأول، وصلاة الله على عبده ثناؤه عليه، وصلاة الملائكة لك تقول اللهم اغفر له اللهم اغفر. هذا في الصف الأول. الصف الثاني محروم من هذا الشيء. الفائدة الخامسة أو العبادة الخامسة المنسية الدعاء بين الأذان والإقامة. اليوم الواقف والجالسين والمتكلم والسامعين كلهم عندهم حاجات يريدون قضاءها، عندهم حاجات عظيمة يريدون قضاءها. قال صلى الله عليه وسلم الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد أبدا. ما يرد الدعاء بين الأذان والإقامة ما يرد. كأني بك الآن تسولف مع نفسك تقول طيب أنا والله قبل شوي وش كنت أسوي بين الأذان والإقامة؟ وش كنت تسوي؟ وش العبادة العظيمة التي هي أعظم من الدعاء بين الأذان والإقامة؟ فتحضر تصلي ركعتين وترفع يديك وتدعو وكلما دعوت سيحققه الله سبحانه وتعالى لك عاجلا أو آجلا. الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد. هذا نحن محرومون منه. هذه بعض العبادات يا إخواني يا ليت نحفظها ونعود أنفسنا عليها. ومن الفوائد التي تعيننا بعد الله سبحانه وتعالى أنك يا أخي المبارك عود نفسك على الأذان، لا تعود نفسك على الإقامة. اليوم كثير من الناس شوف حاله مع الأذان وشوف حاله مع الإقامة. أذن ولا كأنه أذن عندهم عادي، لكن إذا أقام هب الناس جميعا سراعا إلى المسجد على أساس يبين لك إني أنا حريص، أنا رايح للمسجد. لا، الحريص اللي جاء مع الأذان قبلك ب20 دقيقة. فهذه فائدة يا أخواني، أنت صلي ولو لم أعلم ما فيكم من الخير ما تكلمت أصلا. فأنا أعلم فيكم إيمان وفيكم خير وفيكم حب للطاعات وفيكم رغبة للجنة. فمن الفوائد التي تعيننا وإياكم ما دام أنك مصلي يا أخي احرص على الأذان، لا تحرص على الإقامة.
الإقامة هي تنبيه للجالسين، يعني قوموا فنصلي بس. والأذان هو النداء للناس الخارجين: تعالوا إلى الصلاة، أقبلوا إلى الصلاة. فعود نفسك على الأذان واربط نفسك مع الأذان، لا تربط نفسك مع الإقامة، ستدرك هذا الأجر العظيم كله وتكون يوم القيامة من الفائزين. أسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم السلام والتوفيق والعفو والعافية، وأن ينفعنا بما نقول ونسمع. وصلى الله وسلم على